اللي كان بيستنى فيلم على القناة الأولى اللي ما كانش فيه غيرها، بيجي مرة في الأسبوع عشان هتظهر فيه واحدة ست. قدامه دلوقتي المتكشفات أشكال وألوان بكل الجنسيات والأحجام وفي كل الأوقات بالملايين على الشاشة، وبسهولة جدا هيقدر يلاقي في الشارع كمان الحرام. ما بقاش فيه أسهل من الحرام دلوقتي، بس زي ما وصلت للحرام بسهولة هتلاقي نار الآخرة بتسحبك برضو بسهولة، وهتلاقي الناس اللي غضت بصرها وعاشت بالحلال أو تابت من إطلاق البصر بيدخلوا الجنة أفواج أفواج برضو بسهولة. هتنفعك بإيه ساعتها العريانة بقى اللي قاعد ليل نهار تتفرج عليها وتحلم بيها يا مسكين؟ هتدخل معاك برضو في النار ساعتها، هتلعنوا بعض، هتقول يا ريتني غضيت بصري، يا ريتني اكتفيت بزوجتي، يا ريتني اتزوجت في الحلال أي واحدة، يا ريتني ما اتبطرت على العروسة المحترمة اللي جابوها لي، يا ريتني عشت في الدنيا أعمى واطرش واخرس ولا كنت عملت الذنوب دي كلها، ما دمت ما قدرتش أقفل عيوني عن الحرام، يا ريت ما كانش عندي عيون اصلا. انت عارف هتندم ليه؟ مش عشان بصيته بس، لا، عشان البص ده سحبك لمصايب تانية كتير، فضل شاغل بالك طول اليوم بشهوتك، فما بتعرفش تقيم فروضك، ما بتعرفش تصلي، ولو صليت بتلاقي صورهم مالية قلبك وعقلك وعينك، بتشوفهم على سجادة الصلاة، فبالتالي مفيش خشوع نهائي ولا أجر على صلاتك، ما بتركزش في شغلك، ما بتكتفيش بزوجتك، ما بتملاش عينك، فبتضطر تروح تدور على غيرها وغيرها في الحرام. ما انت عايز تنوع بقى، زي ما بتشوف على النت انواع عايز تشوف على ارض الواقع برضو انواع. لما جرب الشقرة والسمرة والتخينة والرفيعة اللي بتفرج عليهم دول طعمهم ايه في الحقيقة، وتبتدي تعمل علاقات وتقابل وتواعد وترتكب صغائر وترتكب كبائر، كل ده عشان ما غضتش بصرك من اول نظرة، لكن جريت على اللي بيسموه الحب من اول نظرة، وهو المفروض ما يكونش حب بعد اول نظرة، ده المفروض يكون غض بصر يا تتجوزها، لانك بتبص لحاجة مش بتاعتك، بالظبط زي الجعان اللي بدل ما ياكل لقمة بملح حلال في بيته ويحمد ربنا على نصيبه، قرر ينزل ياكل في الحرام ويسرق ويرتشي ويحسد ويبص للناس في حاجتهم وياخد حاجة مش من حقه. لو ما تبتش توبة نصوحة لوجه الله هتفضل كده لحد ما تموت. ما تقولش لما اكبر هبطل، لا مش هتبطل. زوجة بتشتكيلي ان زوجها عنده 70 سنة، متخيلين 70 سنة وبيفتح مواقع مش محترمة، 70 سنة يعني أحفاده قربوا يتجوزوا وهو خلاص على مشارف الآخرة وبيعمل نفس الذنوب اللي كان بيعملها من 55 سنة. فأنت اللي هتختار آخرتك، اللي هتعيش عليه هتموت عليه. عايز تموت على حسن خاتمة يبقى تعيش على الأعمال الصالحة، عايز خاتمة سوء بقى والعياذ بالله انت عارف أكيد الطريق. ونفس الكلام للبنات برضو، غض البصر أمر إلهي للرجل والمرأة على حد سواء، حتى العقوبة بتاعته زي ما هي على الرجل زيها بالظبط على المرأة. وإن شاء الله هنعمل حلقة خاصة للمرأة اللي بتطلق بصرها، وربنا يعافينا جميعا ويحفظنا ويحفظ أبصارنا عن رؤية الحرام، ويحفظ أسماعنا عن سماع الحرام، ويحفظ ألسنتنا عن الكلام الحرام، ويرزقنا حسن الخاتمة، اللهم أمين يا رب العالمين. واشوفكم على خير في حلقة جديدة إن شاء الله على قناة كنزي لايف واي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.